السلامة. الله يسلمك، صح. وش بك؟ لا، خبر ما يفرحش كاع. على لولو. انا متحبيه معنا. ما قبلوش. هاكي عرفتي انا زعما خويا. سبحان الله، والله العظيم انا وليدي كي قال لي نخطب هذيك لولو قلبي تزير، اقسم بالله غير قلبي تزير وما حبيتهاش. بصح ماشي على بالي ما حبيتيهاش، انا على وجهه هو اللي حبها وانت على عندك اللي باقي ما خلى خويا ما نشوفوش والله ما نشوف. ايه. لا. وكي رفضاتو علاه؟ واش خصو وليدي؟ راهو كسبه 1000 وحده تمناه، فهمت؟ واش تحبي دير؟ السلام عليكم. السلام وليدي. سلام صح وليدي. واش راكم لاباس؟ الله. لاباس وليدي، وانت؟ مليح لاباس، فطرتو؟ قولي لنا قهويتو. كنا حين نفطروا من بعد شفت باباك وانت مقلب. لا يتقلب وجهك يا وشنو؟ علاه يتقلب وجهك؟ ها؟ دخل جا مقلق و خاصو نسى بابا. واش من ساعة تهضر؟ ولا وانت واش على بالك؟ واش على بالك؟ علاش قلت خلاص ونسى؟ واش راك تهضر؟ انت علاه مش الكلمة هذه علاش قلتها لي؟ بابا نقول لك حاجة. أنا حبيت نستر بنت عمي، حبيت ندي وحدة قريبة ليا، نعرفها وتعرفني، تعرف يما تعرف وقتها. يا كي ما بغاتش كاين خياتها. لا كاين كاين. وليدي انا عليك انت باقي انا والله ما نقصد خويا على جال، فهمني. انا ما نديرش في قلبي بابا، وانت اخوك اليوم وغدوه يبقى اخوك، ما دير في قلبك ما والو. ما تقلقت. ما هي دوكا باينة الحكاية تاعها. ما خصك والو وليدي. ما خصني والو bien sûr. والله غير نشوف عروسه وليدي كيما يحبها قلبك ان شاء الله. انا نحوس على الصحة، عندي صحتي. يعطيك الصحة. والخبزه نجيبها من الفم السبع. هذا هو الراجل، هذا هو الراجل، فهمتوا؟ الراجل يفرج ربي يشرى وليدي هكذا ما تقلقش روحك ياك. صح مزيان اللي فهم والله مزيان. تبان لك مسكين هو ما يبينلكش برك. واش تحبي ندير؟ ان شاء الله يلقى ما خير منها ان شاء الله. ان شاء الله. لا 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 يلقى هو نية ونية تاعو. روح تريح روحك، جيت عيان من الخدمة. ماني مقلق ماشي عيان، كنت جيت عيان. معليش تكسل، انا نروح الكوزينة نشوف كيش ما ندير. نروح نتكسل شوية. وين رحت وين رحت؟ ديما ال retard ديما ال retard، ريح ريح، صمت لنا الماكلة، صمت لي الماكلة، صمتها لنا. واش من شغالات نعلبوا الشغالات تاوعك كاع هذول؟ اقعد خويا تاكل، اقعد. حبيت نقول لكم حاجة خويا، واش رايك نزوجوا بابا؟ وين جاتك هذه الفكرة؟ فرغ لك بابا.